السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ان شاء الله اليوم غادي نحضر معكم واحد الوصفه اللي سهله بزاف. ان شاء الله تقدروا انكم تحضروها في اخر الدقائق ديال الفطور ديالكم. بالنسبه لهاد الوصفه ان شاء الله غادي نحتاجوا فيها الورقه ديال التاكوس ولا خبز التاكوس. كناخذوا 3 ديال القطع كنروليوهم على هذا الشكل هذا، وكناخذوا مقص كنقطعوهم على هذا الشكل هذا اللي غيبان لكم. اول حاجه كناخذوا هذا المول هذا كندهنوه اول حاجه بالزبده. انا نسيت ما درتهاش من قبل، من الاحسن انكم ديروا الزبده للمول ديالكم باش ما يلصقوش لكم ملي كيطيبوا. من بعد ما كيطيبوا كتخليهم حتى كيبردوا، عاد كتحيدوهم باش ما كتضمنوا انهم ما يلصقوش. من بعد ما كنقطعوهم كاملين هكا، كنحاولوا اننا نقادوهم مزيان ونستفوهم هكا باش كيجي الشكل ديالهم زوين. ومن بعد كناخذوا الزبده كندوبوها، كندهنوهم هكا من الفوق باش ديك الزبده كتعطيهم القرمشه. ديك الورقه كتجي بحال الشكل ديال عجين مورق، ملي كيطيبوا كيجيو مقرمشين كيجيو زوينين. ومن بعد غادي نحضروا واحد الخليط هكا، غادي ناخذوا 2 بيضات وشويه ديال الملحه وشويه ديال الزعتر. كنخلطوا الخليط مزيان، كنزيدوا كاس ديال الحليب، وبالنسبه للحشوه كناخذوا لانشون كنقطعوه هكا على هذا الشكل وكنديروه من الفوق ديال الفطائر ديالنا. بالنسبه للحشوه كتاخذوا الحشوه كيف ما بغيتوا نتوما، يمكن لكم ديروا قطعه ديال الدجاج كتشحروهم شويه هكا مع البصله وشويه ديال الثوم وكديروهم في بلاصه لانشون، ولا كتاخذوا الطون حتى هو كديروه من الفوق، وكتاخذوا داك الصوص اللي حضرناه كتسقيو به من الفوق. بالنسبه للخليط اللي حضرناه كديروا غير معلقه ولا 2، ما تحاولوش تعمروهم مزيان حتى الفوق، حيت راه ملي كيدخلوا الفران مازال كيتنفخوا، يعني يقدروا يفيضوا لكم. من الاحسن ديروا غير معلقه تقريبا ولا 2 هكا وصافي، ما تحاولوش تعمروهم بزاف.
من بعد كنزيدو شويه ديال الفرماج حمر، شويه ديال الموتزاريلا، كنخلطهم هكا كنحكوهم وكنزيدوهم من الفوق. الا بغيتو ما تزيدوا شويه ديال الزيتون يكون مقطع رقيق حتى هو كتزيدوه. انا ما درتوش، ما كانش متوفر عندي. المهم الحشوه راه كتبقى على حسب الاختيار، كل واحد كيستعمل داكشي اللي عنده وعلى حسب الذوق ديال كل واحد. صافي من بعد كندخلوه من الفران يكون سخون من قبل. انا درتهم غير في الفران ديال الغاز. المهم كتسخنوه من قبل، عاد كتدخلوهم حتى كيطيبوا وكتنزلوهم لتحت باش كيتحمروا شويه والعافيه تكون متوسطه. وهذا هو الشكل ديالهم ملي كيطيبوا، كيكون على هذا الشكل، كيكونوا مقرمشين وكيجيو زوينين. وهذه هي الوصفه ديال اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش لايك واشتراك في القناه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. شكرا على المشاهده، خليتكم على خير.